السلام عليكم بنات، مرحبا بكم بفيديو جديد مع فضاء ليلى. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اليوم بحول الله غادي نقدم معكم وصفه جديده اللي هي عباره عن بايله بفواكه البحر مع صدر ديال الدجاج. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو، عندنا هنايا 2 بصلات مشلضين متوسطين، عندنا زلافه ديال الجلبانه، 2 حبات من مطيشه محكوكين، قزبر ومعدنوس، وعندنا 2 حبات ديال الثومه. تقريبا هنايا 250 غرام من القمرون، وشويه ديال الكالامار اللي انا قطعته ما خليتوش دوائر، ومرصو ديال الدجاج اللي غادي نقطعو معكم من بعد قطع صغيره. بالنسبه للتوابل، عندنا الملحه، خرقوم بلدي مع الابزار، عندنا زيت زيتون باش نشحروا العناصر ديالنا، وعندي هنايا شويه ديال الزعفران اللي ضفت معاه المطيب. غادي نستعملوه في البايله اللي كيجي المذاق ديالها رائع. والرئيسي عندنا في هذه الوصفه اللي هو الروز. عندنا هنايا 2 كيسان كبار اولا 350 غرام ديال الروز اللي غسلته ونشفته كيولي على هذا الشكل. ندوزو دابا ان شاء الله لطريقه التحضير. بركه الله، اول حاجه غادي نقطعوا صدر ديال الدجاج، نقطعوه قطع صغيره من الاحسن. في مقله سخونه غادي نوضعوا الزيت، وغادي نضيفوا القمرون نشحروه هو اول حاجه، غنجهدوا ليه بطبيعه الحال. غادي نضيفوا التوابل، ابزار، شويه الابزار، ملحه على حسب الذوق، غادي نضيفوا شويه الربيع، كزبور ومعدنوس كيعطيو واحد النسمه زوينه، مع قليل من الثوم. نمزجوا العناصر، بطبيعه الحال مع التحريق والعافيه تكون موجوده. كيف ما لاحظتوا راه بدا كيشد فراسو كيطيب. شحرنا القمرون كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نزولو باش نشحروا الكالامار في نفس المقلاة بطبيعه الحال. غادي نضيفوا عاوتاني الزيت، شويه الربيع، قليل من الثوم،
الابزار مع الملحه. بالنسبه للكلامار من الاحسن ما نفوتوش فيه 2 دقائق حيت كيقطع لينا. دابا غادي نزولو باش نسحرو القطع ديال الدجاج. في نفس المقلاة بطبيعه الحال نشحروا الصدر ديال الدجاج ديالنا. كنصحكم تجربوا هاد الطايله اللي كتجي رائعه وغنيه بالفيتامينات. كيف ما كتشوفوا الحوت غني بالفيتامينات وسهله في التحضير وما كتحتاجش بزاف ديال الوقت. نضيفوا الربيع مع الثوم. كنسحروا كل حاجه بوحدها من الاحسن باش كل حاجه تبقى في اللوغو ديالها. نضيفوا الابزار مع الملح. نضيفوا قليل من الخرقوم بلدي كيعطي واحد اللون. بالنسبه للدجاج دابا غادي نخليوه يطيب شويه مازال، غادي نغطيو عليه حيت كيحتاج شويه ديال الوقت في الطياب. وفي هذه الاثناء غندوزو نشحروا الرز ديالنا. في مقله سخونه غادي نوضعوا الزيت وغادي نضيفوا الرز ديالنا يتشحر بطبيعه الحال على عافيه مجهده. بالنسبه لهاد العمليه من الاحسن دار اولا حيت كتخلي الرز ديالنا ما يتعجنش باش كيبقى حبيبات صاينين. كنبقاو مستمرين في التحريك. وبالنسبه للمقله اللي كنسحروا فيها الرز ديالنا ما خاصهاش تكون كتلصق، من الاحسن زولوا الرز من بعد ما تشحر. نفس المقلاة غادي نوضعوا الزيت باش نسحروا البصله مع الجلبانه. دابا غادي نضيفوا الجلبانه دابا غادي نضيفوا على هاد المكونات مطيشه ونضيفوا
غنضيفوا التوابل، الملح والابزار والخرقوم البلدي. غادي نضيفو الربيع، كيعطي واحد النسمه رائعه. عندي فلفله حمراء حتى هي نسيت ما قدمتهاش لكم في المقادير، اللي كتجي زوينه مع البايله. انا شويتها ودابا غادي نشحرها في المقله. نضيفو زيت العود، وغادي نضيفو الفلفله. من الاحسن نشويوها هو الاول عاده نشحروها، كتعطي واحد النسمه رائعه. كتشوفوا ها هي البصله والجلبانه ديالنا واجدين. دابا غادي نضيفوا عليها الروز، نمزجوا العناصر. غادي نضيفوا فلفله، كنشحروا الفلفله غير شويه وكنحيدوها تقريبا 2 دقائق. ودابا غادي نضيفوا الدجاج ديالنا، مع القمرون والكالامار. غادي نضيفوا الماء اللي درنا فيه الزعفران في الاول. بالنسبه للماء اللي غادي نرويو به البايله ديالنا، خدينا القشور ديال الكروفيت، كبينا عليه الماء طيب وخليناهم حتى يطلقوا مزيان، وهو اللي غادي نرويو به البايله ديالنا كما كتشوفوا. غادي نعصروا عليها شويه ديال الحامض، بطبيعه الحال اختياري، ولكن كيجي النسمه ديالو رائع مع البايله. غادي نغطيو عليها دابا وغادي نخليوها حتى طيب ونرجعوا لكم. بطبيعه الحال تكون على عافيه مهيله باش طيب على مهل. نتلاقاو في طبق التقديم. بالنسبه للزين انا خديت كروفيت شحرته مع شويه ديال زيت العود باش نوضعوه في طبق زين، وبطبيعه الحال كيبقى اختيار.
والطبق ديالنا ديال اليوم جا على هذا الشكل. نتمنى يكون نال اعجابكم. وبالنسبه للطريقه ديال التزيين كتبقى اختياريه، انا زينته بهذه الطريقه. وصفتنا اليوم كانت على هذا الشكل. ما تنساوش الى عجبتكم الوصفه تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد، والى وصفه قادمه ان شاء الله.